واحد النهار من ايام شهر ماي، جات مرة في السن ديال 40 سنة سميتها ساره لمركز الشرطة اللي كان تابع لمدينة كازا باش دير بلاغ اختفاء بنتها، عندها 5 سنين وسميتها رانيا، خطفوها لها من البحر. البوليس طبيعة الحال غادي يبغيو ياخذوا جميع المعلومات الخاصة بالبنت باش يسهل عليهم يلقاوها. عاودي لينا لالا، كيفاش بنتك حتى كانت معك في البحر وهي مازال صغيرة وانت غفلتي عليها حتى خطفوها، كيفاش؟ قالت لهم انا عندي مشكله، كنشرب كينه ديال الاعصاب وكترخيني بزاف، وبنتي كانت كتلعب حدايا في الرمله، فاش توقدت ما لقيتهاش. قالوا لها البوليس واخا، عطينا شي تصويره ديالها. قالت لهم في الدار عندي، ولكن عندي تصويرتها في التليفون. سولوها البوليس فين هو اب ديال بنتك؟ قالت لهم ما كاينش. قالوا لها كيفاش ما كاينش؟ واش مسافر؟ واش ميت؟ لا سيدي، انا ام عازبه ساكنة في كندا، وفي الاصل كنجي لهنا غير الخدمة وصافي، والاب ديال بنتي حتى هو في كندا وكاع ما معترف بها، هي بنتي بوحدي. البوليس تعجبوا، قالوا لها اه صافي، خلي لينا نمرتك والعنوان ديالك هنا، وفاش تمشي للدار وتجيبي لينا التصويره ديال البنت ولا carte nationale وعقد ازدياد ولا شي حاجة كتبين بلي هذه بنتك. وهي السيدة تعجبات، كيفاش السيدة عقد ازدياد وعلاش؟ قالوا لها لا لا لا، ضروري، وهذه راها اجراءات امنية عادية باش نجمعوا المعلومات، واش انت عندك شي مشكل؟ هي تقول له لا، ما عندي حتى شي مشكل. المهم ساره مشات بحالها وما رجعتش. الشرطة اتصلوا بها، قالوا لها شفناك ما رجعتيش، واش لقيتي بنتك؟ وهي تقول لهم لا، ما لقيتهاش، ولكن صاف ما بقيتش باغية ندير بلاغ اختفاء، الا كتب دابا ترجع. كيفاش لا كتب دابا ترجع؟ غريب هاد القصة ديالك لاله ساره. قطعت التليفون وطفاتو في مره. الشرطة شكوا في هاد المساله.